لا، الحمد لله، والله franchement كما قلت لكم مقبله قبل الماتش، قلت لكم y avait des générations اللي normalement كانوا هما يتعرض، puisque خلاص الماتش، normalement كانوا هما اللي يتعرضوا، اللي قبلنا كانوا يعرضوهم. parce que نهضر على روحي انا الحمد لله فرحت، ربحت des titres، فرحت وبكيت وزعفت وعندي des titres، فرحت بزاف. certes ما لحقتش باش نربح هاد le trophée هذا، mais فرحت. normalement كانت اللفته الدور ما يشوفوا في الناس اللي قبلنا، اللي جازوا قبلنا، يجيبوهم يفرحوهم. ما عليناش، فرحوا في ديارهم. كما قلت لكم قبيله، قلت لكم كاين génération اللي ما لحقتش، لحقت les finales وخسرت، ما فرحتش. جات génération تاعنا اللي ما لحقناش les finales avec tout واش كان عندنا والناس اللي كانت تقول بلي ندوها وما ديناهاش. هاي جات génération ان شاء الله اللي تفتح الباب باش تولي عادة تاع Coupe d'Afrique هذه، كيما ولات عادة Coupe d'Algérie، ولات عادة championnat.